بسم الله. واو، بسم الله. واو، الصراحة يا سلام، وضروري خاصكم تجربوه. هذا ال flan كيبقى من احسن التحليات البارده اللي ضروري خاصكم تجربوها في الصيف. كيجي يا سلام، ما تشبعوش منه. الاهم من هذا الشيء منعش لواحد الدرجه. واو. اول حاجة في المقله كراميليو السكر. من بعد ما عملنا السكر في المقله نبقاو نحركوه بهذه الطريقة حتى يتكراميليزا. حنا كنستناو السكر ديالنا يذوب. كاسرونه نعمل فيها نص لتر د الحليب، نخليوه الحليب حتى يغلى. السكر بدا كيتكراميليزا معنا. من بعد ما داب السكر وتكراميليزا نحيدوه من فوق بوطه ونعملوه في ال moule اللي غادي نعملو فيه ال flan ديالنا. دابا نخليوه على جانب حتى يبرد ويقصح ديك الكراميل معنا. bol غنعمل 8 د البيضات، 8 د معالق السكر، جوج ساشيات سكر د ال vanille. وباش نعطيو ال flan ديك ال crémeux اللي كيجي فيه غادي نستعمل crème fouettée اولا، تباع غير ب5 دراهم، غتجبروها في جميع المتاجر. باش تعطيكم احسن قوام، خصوصا اذا كنتو غطربوها خليوها ما بين ساعة حتى 3 ساعات في النيبيره، وغتعطيكم احسن قوام فاش تجيو تفويتيوها في شي batteur. بعد ما ضفنا la crème ديالنا غادي نزيدو الحليب ونميكسيو هاد المكونات كاملة. بعد ما غلى الحليب اللي عندنا نزيدو الحليب من بعد ما حيدناه فوق البوطه. بلاكة الفران غادي نعمل الماء ال flan اللي وجدنا، ودابا ندخلوها الفران على درجه حرارة 220 45 دقيقة.